Bonsoir mes amis, حندير لكم la marinade تاع le poulet rôti. La marinade هادي توجدوها نهار من قبل، كيما غدوه ان شاء الله رمضان، نصومو ان شاء الله بالصحة والهنا. انا حنوجدها، حنوجد بعد ما نقيتو et tout، حنوجد la marinade تاعو ونخبيه في الفريجيدير، نغطيه bien sûr ونخلوه pour demain ان شاء الله. Alors باش يجي même بنين، même le goût تاعو. انا كيفاش نخدمو، وكاع اللي يعني اللي داقوا le poulet rôti تاعي ديما يسقسوني كيفاش ما ديريه، كيفاش نديرو. نجبدو le poulet تاعنا، كل واحد يدير الدجاج على حساب الغاشي تاع الدار. هاوليك نديروه هنا، نديرو هاد le moule، من بعد نديرو les épices، نديرو راس الحانوت، نديرو سكنجبير شوية شوية. والسر تاع هاد le poulet et la marinade c'est القرفه. القرفه هادي، ما نكذبش عليكم، هادي ça fait des années ملي عطاتها لي صاحبتي اللي راهي دوك في l'étranger، يعني يعطيها الصحة. هذا هو السر تاع le poulet كي نحمروه، البنه كيفاش يمد البنه. هاوليك القرفه، نزيدو شوية تاع راس تاع العكري، شوية برك، شوية كركم، نزيدو la moutarde، ندير مغرف كبيرة، راني ندير في la cuillère الصغيرة تاع اتاي مغرف كبيرة. نزيدو الملح، هاوليك الملح. واش تاني نزيدو؟ نديرو الثوم، هايليك انا نحب نخدم بالثوم، هكذا الثوم. ونزيدو نديرو لها شوية زيت كما راكم تشوفوا، هاوليك لك واحد زوج مغارف ثلاثة تاع الزيت. Voilà، normalement انا درنا كلش، دوكا خلطوه bien بيدينا. هاوليك لازم ندخلو كامل واش درنا هنايا. هاوليك ريحتو هذا زعما راه ماشي طايبه. هاوليك اهو بعد نحطوه في le moule تاعنا تاع le four، ولا كل واحد فاش يديرو في سنيوه ولا. هاوليك نعاود نديرو هنايا كما راكم تشوفوا. نزيدو نعاودو نجبدو هذيك la marinade، هايليك راهي هنا. هايليك ما حبيتش نكوبي la vidéo باش تشوفوه مليح مليح. هايليك يجي هايل هكذا اهي. دوك هادي واش نديرو لها؟ نديرو لها papier film، نخلوها في الفريجيدير حتى النهار اللي تسحقيها اللي تيتيليزيها. هاوليك بعد ما غطيتو avec un sachet de congélation ولا le papier film، هاوليك نخلوه حتى الغد من داك ان شاء الله كي نطيبوه. Voilà هذه هي la marinade تاع le poulet au four. Bon voilà، كيما قلت لكم، غدوه ان شاء الله كي نديرو في ال four يطيب et tout، نوري لكم كيفاش جا. هاوليك le poulet تاعنا بعد ما درت له la marinade البارح، بيتو في la marinade، غطيتو خيك في ال sachet كيما قلت لكم. اليوم حنديرو يطيب، نديرو في ال four bien sûr يطيب. Bon، كيما شربه يا اخي فهمتكم فيها شحال مره و même حطيتها لكم يا اخي في mon profil، et طحت l'occase تاع كي رانا في رمضان. Bon، انا هنا انا هاد la recette اخي قلت لكم déjà موالف نخدم. Bon، زمان كنا نخدموها بالخضره et tout، القرعه، زروديه، حبه بطاطا et tout، mais من بعد هذه c'est une recette تاع وحده في العرس تاع خويا، شفتها كيفاش دوزنتها et tout، قلت لها، قالت لي هذه هي الشربه تاع اللي نخدم بها في العراس، elle est très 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 bonne، بزاف بزاف بنينه، اللي هي اللحم، نديروا لها اللحم غنمي ولا البقري، كاين يخلط لها الدجاج، هذا selon le goût. وهنايا راني دايرة في حبه بصل، درت طوماطيش، ودرت كما يبان لكم سنينات توم، هاملك سنينات توم. دوك نرحيوهم ونزيد نديرهم داخل. اليوم حبيت ندير في هذه تاع الفخار. هاوليك بعد ما رحيتو كما راكم تشوفوا، دوك نديرو داخل. هاوليك بعد ما كما درت، bon، درت هذاك البصل، الثوم وطوماطيش، رحيتهم في الروبو، هامليك درتهم داخل مع اللحم، زدت الحشيش، جا شي تاني الحشيش ولا كما يقولوا الكزبر، زدت الحميصه، السمن، طوماطيش تاع باطا، زدت العكري، راس الحانوت، سكنجبير، زدت شوية ملح، القرفه bien sûr. هامليك وكنخليها تتقلب عقالها، من بعد نمرقوها، بعد نمرقوها نخلوها petit feu طيب. Voilà. Bon، هاي ليك الشربه ديالنا بعد ما طابت كامل باش تجي خاطره. هاي ليك هنا وين نمس فرغت في les bols، وي كيفاش تجي. عطيتها لكم شحال مرة كتبتها لكم. هاي لك تجي هايله، هاي لك تجي بزاف بزاف بنينه. Bon، هنايا درت الحميص، وهدايا le poulet rôti هذاك اللي درتو البارح، مارينيتو، درتو في la marinade، بات درتو au four مع شوية بطاطا et tout، حاجة خفيفه. هاوليك شفتو كيفاش يجي هايل محمر، bien doré. Et bien sûr البوراك درتو ب la viande hachée، والمطلوع ديالي راكم حافظينه، حفظتوه المطلوع تاعي، c'est bon. شوف كيفاش يجي هايل، شوفوا ها هو بزاف بزاف هايل، خفيف خفيف. هاوليك شوفوا، ها شفتوا بزاف هايل. Bon، هادو هما les plats ديالنا et tout. واش نقول لكم؟ صحة فطوركم، la prochaine fois ان شاء الله، سلام.